محمد أتيت بالسلام والهدى محمد
حبيبي
حبيبي
8, 7, 6, 5.
6, 5.
حبيبي
محمد
6, 5,
حبيبي
7, 6, 5. محمد أتيت بالسلام والهدى محمد
8, 7, 6, 5.
8, 7, 6, 5. محمد
8, 7, 6, 5. محمد أتيت بالسلام والهدى محمد
7, 6, 5.
أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي
7, 6, 5. محمد أتيت بالسلام والهدى محمد
حبيبي
يا من حليت حياتنا بالإيمان، يا من جمالك علمت الإحسان، يا من نورت قلوبنا بالقرآن، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي. حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد.
حبيبي
8, 7, 6, 5.